السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو مهم جدا عن الباي والأخبار اللي بتحصل. خليك معانا عشان تعرف كل ما هو جديد. لو انت مش مشترك معانا اشترك وفعل زر الإشعارات عشان يوصلك كل جديد. تابع فيديوهاتنا هتعرف أخبار كتيرة مهمة جدا عن الباي. هل العملة هي اللي على المنصات زي المحفظة ولا في فرق؟ بص يا صاحبي، قبل ما تقول الجملة الشهيرة هي العملة يا عم، استنى شوية، لأن اللي هقوله لك النهاردة ممكن يغير فهمك كله عن الباي نتورك. لأن اللي حاصل مش مجرد عملة، ده مشروع بيبني اقتصاد كامل بخطة محدودة جدا، وفرق بسيط بين استخدامين ممكن يقلب المفهوم كله. أغلب الناس دلوقتي متقسمين فريقين، فريق بيقول لك العملة نزلت منصات خلاص دي قيمتها، وفريق تاني العملة حقيقية جوه النظام مش للبيع. والاتنين فاكرين انهم شايفين الصورة كلها، بس في الحقيقة كل واحد شايف نص الصورة، واللي فاهم الاتنين سوا هو اللي ماسك المفاتيح. نبدأ كده خطوة بخطوة عشان الدنيا تبقى واضحة. عندك مصطلحين مهمين جدا، KYC يعني اعرف عميلك، وده للافراد بتعمله زيك كده، تعمل توثيق لهويتك وتأكد انك شخص حقيقي جوه الشبكة. اما KYB يعني اعرف عملك، ودي للشركات او المنصات. يعني مثلا لو منصة زي OKX او بيدجت عايزة تتعامل رسمي مع الباي، لازم تعمل KYB مع الكور تيم، يعني يتم التأكيد من هويتها ومصدرها ومطابقتها للقوانين. فدلوقتي عندنا نوعين من الكيانات، أفراد عملوا KYC وعندهم باي في المحفظة، ومنصات عملت KYB وبتتداول باي رسمي. الاتنين فعلا معاهم نفس العملة، نفس الكود، نفس البلوك تشين، بس طريقة الاستخدام مختلفة 180 درجة. تخيل البنزين اللي في محطة الوقود هو نفس البنزين اللي جوه عربية واحدة رايحة مشوار. الاتنين نفس السائل بالظبط، بس في الاستخدام هو اللي بيغير النتيجة. في محطة الوقود هو مخزن، في العربية هو بيتحول لطاقة. بالنظام زي باي العملة واحدة بس الاستخدام مختلف. العملة اللي جوه محفظتك دي مش مجرد رقم على الشاشة، دي عملة حقيقية موثقة على المايننج. كل باي في محفظتك ليها سجل على البلوك تشين، بس طالما العملة ما خرجتش للمنصة فهي جزء من نظام اليوتيليتي، يعني تستخدم في السوق للشراء داخل تطبيقات باي نفسها زي باي شاين ميل او مطاعم وشركات بتقبل باي كوسيلة دفع. انما لو العملة خرجت من المحفظة وراحت على منصة فده معناها انها دخلت عالم المضاربة. هنا السعر بيتحدد بالعرض والطلب، والمنصة نفسها عاملة KYB مع الكور تيم، يعني التعامل رسمي ومراقب. المنصات بتديك سعر لحظي بس ده مش دايم، ممكن يطلع وينزل كل دقيقة. وهنا بقى السؤال اللي الناس بتسأل عليه دايما، هل العملة اللي جوه المحفظة بتختلف عن اللي على المنصة؟ من الناحية التقنية لا، الاتنين زي بعض، هي نفس العملة تماما، نفس الباي مايننت توكن. لكن من ناحية الاستخدام ايوه في فرق واضح. اللي جوه المحفظة قيمته تقديرية حسب السوق بس مش للبيع، اللي على المنصة قيمته سوقية لحظية بيتحدد حسب العرض والطلب. خليني اقول لك مثال بسيط بس عميق جدا. تخيل عندك ذهب في البيت، الذهب ده قيمته حقيقية بس انت محتفظ بيه كأصل، مش بتبيعه كل يوم. لما بتكرر تروح الصاغة وتبيعه، ساعتها سعره بيتحدد حسب السوق، ممكن يزيد او يقل على حسب اليوم. الاتنين نفس الذهب بس فرق الاستخدام عمل فرق في القيمة والتعامل. نفس الشيء مع الباي، العملة اللي في محفظتك زي الذهب بالظبط، اللي محتفظ بيه اصل وقيمة بتتبني، واللي خرجت للمنصة زي الذهب اللي بيتباع ويشترى سعر لحظي ومضاربة. طيب سؤال، هل البلوك تشين يقدر يفرق بين العملة اللي خرجت من المنصة واللي لسه جوه المحفظة؟ البلوك تشين ما بيفرقش كقيمة، بس يقدر يتتبع المسار كامل، يعرف ان العملة دي خرجت من عنوان تابع لمنصة كذا او لسه في عنوان مستخدم حقيقي. يعني النظام دايما عارف مصدر كل باي على الشبكة. وده اللي بيوصلنا لنقطة مهمة جدا، السعر داخل تطبيقات باي
مش لازم يكون زي المنصات، لان داخل التطبيقات السعر بيتحدد باتفاق بين البائع والمشتري وبين المجتمع. مثلا واحد بيبيع مثلا منتج ب 314,000 قصد واحد باي، لو المشتري وافق يبقى السعر تمام. انما في المنصة السعر بيتحدد اوتوماتيك حسب اوامر البيع والشراء، يعني هنا سعر اتفاقي وهنا سعر سوقي. يبقى احنا عندنا نوعين من السعر. في ناس النهاردة فعلا بتشتري وجبات بالباي في المطاعم، وفي ناس تانية بتبيع خدمات رقمية او تصميم مقابل باي. كل ده معاملات حقيقية بتحصل جوه النظام. في المقابل في ناس شغالة على المنصات تشتري وتبيع باي في ثواني، الاتنين بيستخدموا نفس العملة بس بعقلية مختلفة تماما. يبقى ايه اللي نفهمه من كل ده؟ ان القيمة الحقيقية مش في السعر، القيمة في الاستخدام. العملة اللي الناس بتستخدمها في الحياة اليومية هي اللي بتخلق سوق فعلي، اما اللي الناس بتضارب عليه فده بتعيش مؤقت. اول ما السوق يهتز قيمتها بتهتز معاه، وده هو التوجه اللي الكور تيم ماشي عليه. مش هدفهم يخلوك تبيع باي النهارده، هدفهم تبني اقتصاد حقيقي بيها. لما الناس تبدأ تستخدم باي في الشراء وفي الخدمات وفي البيع وفي كل حياتهم اليومية، وقتها السوق هيتحدد بنفسه، مش هيبقى محتاج سعر في منصة، لأن القيمة هتتخلق من الاستخدام الفعلي. في المرة الجاية قبل ما تقول هي العملة، اسأل نفسك سؤال واحد: انت بتدور على رقم النهاردة ولا على اقتصاد يتبني قدامك؟ لأن اللي فاهم الفرق بين الكي واي سي والكي واي بي هيعرف ان اللي بيحصل مش صدفة، دي خطة محبوكة، واللي صابر هو اللي هيكسب لما الصورة تكتمل. المشروع مش بيجري، المشروع بيتبني، واللي مستعجل دايما بيشوف اول ضوء الفجر بس عمره ما هيشوف النهار كامل.